السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، ان شاء الله تكونوا كاع غاية. مرحبا بكم في قناتي. اذا كانت تعجبكم قناتي واذا كان يعجبكم المحتوى تاعي ما تنساوش تخلوا لي اعجاب اذا عجبكم الفيديو، اشتراك في القناة اذا كانت تعجبكم القناة تاعي. المهم البنات، جيتكم اليوم فيديو جديد اللي جبت لكم فيه هذا ال produit تاع نيفيا اللي هو مزيل العرق. صراحة البنات انا جربت كاع انواع مزيلات العرق، جربت دوف، جربت نيفيا، جربت ريكسونا، جربت مهم كاع اللي يجي في ريسانكم كي stick déodorant. يعني قبل ما ندير crème déodorant، دروك مانيش ندير هذا، راني ندير غير la crème parce que اقتنعت بلي يعني قناعة تامة بلي هادو ماشي ما فيهم حتى فايده، شغل ملاح ملاح، بصح لازم ديري معاهم هذيك la crème تاع العرق. المهم البنات، انا كاع اللي جربته في les crèmes، في les déodorants هادو المزيلين العرق، اللي عجبتني بزاف هي نيفيا. نيفيا هذه black white، يعني البيضاء والكحله. هي c'est vrai تشوفوا تخلي لكم تحت بيطانكم كي ديروها تخلي لكم ريحه شابه بزاف وتطول كيما هما كاتبين، ماشي كاع 48 ساعة، 24 ساعة، المهم النهار هكا، surtout لا درتوها مور الدوش. وثاني ما تخلي لكمش les taches في الحواله البيض وفاني في الحواله الكحل وفي كاع الالوان ثاني نيشان. انا شريت هذه الاولى، بعد كي عجبتني شريت هذه الزوجة. كي شغل ماشي الاولى والزوجة، يعني غير كملت لي شريتها بحال انا راني مجربه زوج. انا حاجة جربت بزاف، بصح كي عجبوني بزاف يعني داومت عليها. انا اصلا تشد لي هذه، تشد لي بها قريب شهر، شهر ونص، parce que نبدل بزاف، ندير معاها ثاني stick ولا حاجة، ما نقعدش نديرها هي كل يوم كل يوم. ثاني قلت لكم ما تخليش les taches في الحواله، فاني تنحي ريحه العرق، ماشي تمنع التعرق كاع لديك الدرجة، mais تحبسه شوية تقله، ماشي تمنعه تمنع. انا مازال ما اقتنعتش بلي كاين حاجة تقلعه كاع تقلعه تقلعه، ما على باليش، راني عاد نجرب، اذا لقيت راني نخبركم. المهم البنات، اللي كانت اللي تحوس هكا على produit هكا، هذه شوفوا بزاف شابه بزاف عملية، هكا تتبلع هاك هاك وتتحل هاك. كما كنتو كما قلت لكم البنات، انا جربت هذه، شوفوا ريحتها تهبل، هذه ريحتها تهبل، ريحتها انتعاش، ريحتها نقاء، تقعد فيك تطول فيك بزاف شابه. انا malgré اللي من كثرة اللي عجبتني بزاف وغير كملت لي منها ورحت باه نشري وحده اخرى، رحت شريت هذه. هي وهذه ريحتهم ماشي كيف كيف. قعدت نشوف، قعدت نقول انا في الحانوت ما في ال pharmacie، هي من احسن تشرو من ال pharmacie باش تشرو حاجة originale. ما شميتهاش، ما نكذبش عليكم ما شميتهاش، خاطش نخاف des fois يقولك ما تحليش produit يكمل كاع. قلت انا صاني مجربتها، عطيني هادي، اديتها. يعني كنت مقلقة شوية، كي وصلت وبديت نستعمل فيها حتى على ايامات عاد صنعت، قلت لا هادي وهادي ماشي كيف كيف ريحتهم، هما نفس l'effet ونفس المميزات بصح الريحة ماشي كيف كيف. هذه بزاف شابه. بعد جبتهم هاك قعدت نشوف فيهم، لقيت هذه فيها ال bleu، هذه فيها ال rose. مالا البنات لكم تحوسوا هكا شابه بزاف، شوفوا هذه ال bleu، شرو هذه ال bleu، خاطش ال bleu ولا غير ريحتها تهبل على ال rose، واللي مجربه ال rose فاني بالك ما على باليش، كل واحد والذوق تاعه. المهم البنات، كان هذا هو فيديو نهار اليوم. اذا عجبكم الفيديو، اذا راها تعجبكم قناتي ومحتوى تاعي، خلوا لي اشتراك في القناة واعجاب اذا عجبكم الفيديو، وقولوا لي البنات نتوما لكم مجربينهم لزوج، تعجبكم ال bleu ولا كيما انا نفس رايي ولا ال rose؟ صراحة انا نحوس غير هذه، وانت قبل ما تقدرش تكملها باش نروح نشري هذه، خاطر هذه بزاف شابه على هذه والله العظيم. هذه كنت نديرها كاع كيما البارفان، ما كنتش نبدل بزاف، بصح هذه راني نديرها، بصح ندير بارفان تاعي كاع واحدة اخرى، ما نبغيش ريحتها بزاف. المهم البنات، كان هذا هو الفيديو نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تكونوا استفاديتوا. بسلامه في الفيديو الجاي ان شاء الله.